معكم كيف خليت في العنوان. اليوم غادي نحضر معكم السيرو للكحة أو الكحبة للأطفال أو الكبار، بأشياء موجودة تقريبا في كل البيوت. تنحتاج لعسل منصوح إذا كان العسل بني، تنحتاج لواحد لفتة وحدة تكون كبيرة، تنقشروها، تنقطعوها قطع صغيرة، تنعملوها في إناء. بعد ذلك ممكن نحطوها في زلافة باش نعملو الخليط. تنبداو نوضعو في عسل النحل البني، من الأفضل يكون عسل النحل البني اللي فيه فوائد كتيرة. وأكثر شي في هاد الفترة اللي فيها الجو اللي تيتغير بزاف ناس تيمرضو. تنعملو الملعقة الثانية. هاد السيرو مفيد بزاف للدراري الأطفال والكبار بالنسبة للكحة، وبالنسبة إذا كان ضاربنا البرد. تنعملوه بطريقة سهلة، تنخليوه على جنب إلا احتاجينا ليه. ممكن ناخدو فهاد الوصفة ديالنا تنعملو من 3 الملاعق إلى 4 على حسب اللفتة اللي قطعناها. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش العسل النحل، ممكن استبدال العسل بالسكر البني. غادي نوريه لكم في الفيديو. اللي ما عندوش السكر البني بالنسبة للأطفال ممكن يستعملوا السكر العادي. نعملو 4 قطع سكر صغيرة، تنخلطو اللفت مع عسل النحل ونحاولو نغطيوه في البداية ببلاستيك أليمونتير، ومن بعد ممكن نغطيوه بقطعة ثوب، تنخليوه 3 أيام إلى يومين. بعد ذلك تنصفيوه. هاد الخليط غادي نصفيوه بعد يومين أو 3 أيام. تنصفيوه مزيان، نحاولو نصفيوه مزيان حتى القطع اللفت اللي تتبقى زوينة. إلا بغيتو تاكلوها ما فيها حتى مشكل. تنصفيوه مزيان، نحاولو استخراج العسل ديالنا. فاش تيتصفى لينا ممكن نستعملوه 3 إلى 4 مرات في اليوم. ممكن مرة في الصباح قبل الفطور، وقبل الغداء، وقبل العشاء، أو قبل النوم. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش عسل نحل ممكن يستعملوا السكر البني اللي في الفيديو. هاد السيرو فيه فوائد كتيرة للناس الصغار والكبار، كانوا تيستعملوه الناس من قبل لعلاج الكحة. ممكن تحضير هاد السائل في كل مرة كنا مرض فينا الكحة، أو بالنسبة للأطفال إذا عندهم الكحة أو ضربة برد، فهو عنده فوائد كتيرة. إلى جانب هاد الشي لازم استهلاك فيتامين سي كالليمون أو البرتقال، عسل النحل، حبوب اللقاح. ممكن نعملو ملعقة مع مع ياغورت. ممكن ناخدو تيزان ديال الزعتر فيه فوائد كتيرة، وناخدو شوربة سخونة ونردو البال باش دوز هاد الفترة على خير. نتمنى هاد الوصفة تكون عجبتكم، هاد الفيديو يكون عجبكم، يكون فادكم، ونقول لكم مع السلامة إلى المرة المقبلة إن شاء الله.